هلا والله. اليوم معنا تجربة لمكنسة يدوية صغيرة من فيليبس. ميزتها انها تكنس الرطب والجاف مع بعض، يعني لو انكبت سوائل ولا شيء ممكن انها تشيلها. تتميز ان حجمها صغير، يعني هذا شيء كويس. الخزان تقريبا نص لتر. مدة الشحن 16 ساعة. مدة الاستخدام 9 دقائق. أنا أشوف إنها قليلة. أبو عمر يقول لا عادي، لأنه استخدام مؤقت، يعني مجرد إنك تشيل شيء سريع وينتهي. هي مكنسة ما تكنسون فيها بيتكم كامل، هي حق شيء نكب، مثلا سكر، طحين، رز، شوي كاس ماء، إيه بس عصير. أحس إنها تشحن 16 ساعة. لا هي اصلا انك عن تستخدم كاتبين 9 دقائق يعني مرة. كاتبين في الورق انك خليها دائما في الشحن، لا تشيل اصلا. فمفترض تكون دائما مشحونة وتستخدم الاستخدام الطارئ والبسيط فقط. فعشان كذا 9 دقائق احسها مناسبة، يعني ما هو قليل. الأشياء اللي جت معها في الكرتون القاعدة الرئيسية، وفيها يتم الشحن وحفظ القطع حقتها. ومثل ما تشوفون فيها 3 قطع، هذه للكنس الجاف والأماكن الضيقة. إيه. وهذه لسحب الموية، والمكنسة ترفع بطريقة تشوفونها وقت الشحن، طبعا معها كتيبات تعليمية. نبدأ بالموية. يعني شفت بس باقي شوي مرة. زين شفطها صراحة قوي، شالها. طيب حندخل القهوة بعد شوي. شوف القهوة الحين. شفطته ونقطته. في مسكة في غلط. اي ما ادري صراحة. شفطته هي، بس حتى لو شفطته يا جماعة الخير ما يحتاج. يمكن مسكتي غلط. ناشف. بنجربها على الجاف، مع انها اتوقع، انا اقول لابو عمر انه ما فيها شحن، لو نتركها تشحن شوي، فاذا وقفت عاد وقفنا، شو نسوي؟ يمكن عشان حطيتها الراس. صح، الراس صغير هذا مرة. لو حطينا كبير كان أحسن. أو تشيل مرة واحدة، ما يحتاج. زينة بالنسبة لي، زينة. عموما في الجاف ممتازة، ما عليها كلام. بنجرب الحين عاد الرطب، نشوف شو يصير. مثل ما توقعت خلص الشحن، فبنتركها تقريبا ساعة، ساعة ونص. ثم بنرجع نكمل التجارب عليها. بالنسبة للمكنسة الحين عندنا هذا الفلتر حق الوسخ العادي، تراب أو حب رز اللي هو يمسك الوسخ. بالنسبة للموية الحين لما بنحط موية أو قهوة أو شيء نختبر فيها الشفط، ما في شيء هنا. يعني هذا تشوفون خزان في فتحة هنا داخل، فإذا دخلت الموية أو السوائل من هنا وطلعت فوق وجت هنا، منطقيا بتدخل في الماكينة داخل بتخربها. فمفترض معها شيء مثل الفلتر هذا حق الماء، يعني يكون شيء مصمت بلاستيك مثلا، لكن ما جاء معها شيء. فما أدري هي كذا والماكينة تتحمل، أو مثلا احنا إذا شفطنا مفترض يكون نوجه هذا كذا، ما نميل حتى ما يدخل داخل. ترى حاطين صح، حاطين رسمة أو مسكة صحيحة لهذه انه ما يدخل داخل. ممكن هذا الشيء الوحيد. اما ان في قطعه ناقصه ما جتنا تنحط هنا مكان هذا،
او ان المسكه الصحيحه تكون على فوق بحيث ما يدخل شيء داخل الماكينه. فبنجرب الحين المسكه هذه. الحين الراس اللي زي الربل ركبناه مثل الصوره بالضبط هذه. بعدين زي ما تشوفون الطريقه الصحيحه للمسك يعني على فوق، فمعناها فعلا لو ميلته مثل ما هو، شوف هنا قال لك اذا وقفت المكنسه كذا على فوق بيدخل داخل صحيح ولا تهزه، فمعناها لابد اني لما اشفط بالشكل هذا، وبعدين لما اخلص افكه في المغسله على الشكل هذا بحيث ما تدخل السوائل داخل الماكينه. الله يستر ونجرب نشوف. التقييم النهائي مثل ما شفتوا في الجاف مره حلوه وشفطها قوي، وبالنسبه للرطب ايضا حلوه، ومع انها انكبت شوي لكن يمكن انا مسكتي غلط. شوفوا مسكه صحيحه على الصوره، انا كنت رافعها شوي كذا، فيمكن هذا السبب اللي خلى الخزان يطلع القهوه برا. فبالنسبه لي تقييمه حلو، حتى 9 دقائق مناسبه، لان هذه ما تكنسين فيها بيتك كامل، هذه حقت شيء طارئ، قهوه انكبت، شاهي، شيء خفيف. باقي التنظيف يمكن عبير تفيدكم على التنظيف. التنظيف بالنسبة لهذه القطعة هذه ما تجيها الموية نهائيا، بس بالفرشة تكنسين الغبار عنها. نفس المكنسة بعد استخدامها للسوائل تنظيفها مرة سهل، تفكينها بالموية وتخلينها تنشف على راحتها، يعني سهلة مرة. طبعا إذا كنت تستخدمينها للسوائل لا بتشيلين هذا ما يجي ماء أبد. كذا انتهت تجارب اليوم، نشوفكم إن شاء الله في تجارب جديدة.